الله يساعدك. اهلا وسهلا. هلا عمي، هلا بيك، حياك الله. الله يسلمك. هلا بيك، هلا ابويا. رايد خروف الله يخليك. ايه رايد شنو من خروف رايد؟ والله رايد مدافع تكيسره، ادري بعد هو خروف، يعني شنو من خروف؟ اقصد يعني الخروف رايده الذبحة لو تربيه. يا اخي انا خلي ربي جهالي بالاول، خلي ربي روحي انه بربي خروف. ها العفو عمي، لا يعني انا اقصد الخروف اللي انت رايده، يعني سمين قصير طويل ضعيف. عندي خوش خرفان. إيه؟ هذا هدي. شوفن عندي خروف مضبوطة، قرونه مضبوطة. واللي مالته يمنى يسرى. هلا والله. ومتروس هيك ومقفول. ايش قد ماشي؟ لا يعني انا شنو اريد خروف مو تالي اخذه ويطلع نقل باجي، نقل جثة، يعني اريد خروف اعتمد عليه. اي ها تعتمد على شنو؟ راح تفتح له محل؟ لا شو افتح له محل يا اخي؟ انا قصدي يعني ما اريد نايم ومخنشر وتعبان، اريد خروف. عندي وروح ابوك، عندي حسين تعال اعطينا هذا. عندي هذا شلون خروف مضبوط صدق والله. بس شنو شغلته هذا؟ إيه؟ هذا زاحف ويكتب ارقام ويذب للنعجات. لا اخوي حتى الخرفان قام تزحف، هذا يخسرني، هذا يريد له علف ويريد له رصيد. لا ما يفيدني، شوف لي غير. عوفه حسين عوفه. عندي وروح. إيه؟ ابوك عندي. إيه؟ عندي ذاك اشوفه خوش خروف. اي بس شنو يكون تاخذ النعجه وياه لين علاقة وصاحبته. صاحبته؟ اي حاتي خل اشوف لي ختها. ما عندها خت، ما عندها خت، هي بطرق روحها، بس عندنا ذيك النعجه بعدها. إيه؟ هذيك النعجه هسه اجت من لبنان. لا هاي مبين مسوي عمليات تجميل. وانت شو عرفت؟ هاي مبين ناف خليه. اقول لك هسه انت بعد اخوك تو اخذنا، انت رايد نعجة لو خروف؟ لا اخوي رايد كنغر. ها؟ يعني شنو انا بيبيتي وجدي ماتوا الله يرحمهم. الله يرحمهم. ورد اخذ لهم نعجة وخروف اسوي ثواب بعد عيد واذبحهم. اي ليش تحسبهم بيش؟ ب 700. 700 هواي. لا مو هواي، مو هسه العيد موسم، عيد ضحية موسم. عيد ضحية. خوش تعال خليهم يمك وانا اجيك بعيد الطالب بلكي يرخصن. 700. انا اسهل لك وياهن يا ولد، يا ولد تعال.